الصحة انا الصحة هي كلش، parce que الصحة هي اللي تجيب المال، فهمتي؟ والرضا، رضا تاع الوالدين هي باينة هذه. يعني انت اول شيء انك تختار الصحة. اول شيء هي الصحة، والصحة هي اللي تجيب المال. كي تكون الانسان كي يكون بصحته يقدر يخدم، يقدر يجيب المال، يقدر كلش. والرضا باينة باللي من قبل، الرضا تاع الوالدين هي كلش ثاني.